السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم؟ في فلوج جديد اوريكم فيه ازاي غيرت المكتب وكمان شوية نصايح. في العادة بصحى الساعة 5 الفجر عشان اصلي الفجر في وقته. هي حاجة صعبة بس حاولوا ان انتوا تلتزموا بيها، بجد هتلاقوا بركة في يومكم رهيبة. ابدأ روتين بسيط ومناسب لبشرتي. انا بشرتي مختلطة، بستخدم الغسول ده من بريليانت وحلو جدا وقلل لي الحبوب بشكل ملحوظ. حابين تطلبوها هسيب لكم اللينك في الكومنتات. بعد كده ببدأ صلاة الفجر، وطبعا انا بذكركم يوميا بصلاة الفجر والورد القرآني والمعسكرات على قناة التليجرام، فما تنسوش ان انتوا تنضموا ليها. بعد ما بقول الورد القرآني ببدأ في أذكار الصباح، عشان ساعات ببقى مستعجلة أو بنسى، فبحط الورقة دي على طول في جيب الشنطة علشان وانا في المواصلات افتكر واقول الأذكار. كده النوتة دي بعمل فيها تخطيط ليومي كامل بالمواعيد وكل حاجة. دي نوتة انا بكتب فيها كل اسبوع ايه المتراكم عليا، وباخدها معايا في الكلية، بتفيدني جدا ان انا اكتب ملحوظات مهمة او اكتب ايه اللي انا خدته. كانت ضمن باكج من صفحة اسعة فيها الكشكول ده واتنين نوتة من دي وستيكرز باشكال كتيرة حسب ما انتوا تحبوها، ورقة لكتابة المواعيد الاسبوعية وكمان بلانر اسبوعية، بس حتة المواعيد دي هما هيسيبوها فاضية بحيث ان انت تحط المواعيد اللي انت حاببها. اخر حاجة المج الكيوت ده. هنا كنت بعمل كابتشينو من شركة مصر كافيه، وده كوفي بريك. في ناس بتقول عليه مقاطعة، في ناس لأ. اضمن بتاع عماد افندي بس مش بلاقيه دايما. وقعدت اذاكر شوية وبعدها روحت الكلية. كان عندي طب شرعي اللي هو الفورنسيك ميديسن، من اكتر الاقسام الممتعة لانه في جزء كده عن الجريمة بس في نفس الوقت رخم شوية. بحاول على قد ما اقدر اخد معايا لانش بوكس كده، احط سندوتشات جبنة واي خضار عندي. بجد الموضوع احسن بكتير من ان احنا نشتري من بره. هنا كنت مروحة، وحاولوا تستغلوا اوقات المواصلات في انكم تستغفروا على قد ما تقدروا. اخدت سكشنين وبعد كده روحت. كنت بصلح الشنطة هنا، صاحبتي ملاك قالت لي ان انا اعملها بالبنسة كده، وفعلا كانت السوسة مفوتة بس اتصلحت الحمد لله، شكرا. بعد كده بدأت ان انا بقى اعمل المكتب. كنت طابعة الورق ده عادي جدا، بجيبه من بنترست، طبعته في المكتبة، وبعد كده بدأت ان انا الزقه على الحيطة بصمغ. ممكن تبوظ الحيطة شوية بس لا، يعني الحمد لله الصمغ ده من النوع اللي هو لما بيتشال بيبقى الحيطة شكلها حلو. بعد كده ضفت شوية من الاستيكرات دي، بجد كان شكلها حلو قوي. انا اتعودت الصراحة ان المكان اللي اقعد فيه يبقى معبر عني ويبقى مشجع على المذاكرة، فعلشان كده حبيت ان انا اغير المكتب. ما كانش عليه اي حاجة خالص. قولوا لي رأيكم فيه في الكومنتات، وايه رأيكم نعمل فيجن بورد عليه. اهلا. انا بجد بقالي كتير عايزه افضى واقول لكم شويه نصايح كده على السريع، علشان انا كنت عايزه اعمل فيديو مخصص للموضوع ده، بس قلت ليه ما اضيفش في الفلوج كده شويه نصايح تفيدكم. ويبقى الفلوج مفيد وممتع في نفس الوقت. اول حاجه يا جماعه، في فكره التعود على الكليه، انا عارفه ان كلكم اتصدمتوا في الاول بقى وصدمه البدايات وما اعرفش ايه. احنا حتى في سنه تانية وتالتة برضو على فكره بنتصدم برضو، يعني كل سنه وليها نظامها وليها مواد جديده عن السنة اللي قبلها، فطبيعي جدا يكون في صدمة في البداية، ما بنبقاش بنذاكر أول بأول. خصوصا عندنا مثلا في طب طنطا الكتب كمان بتتأخر، دول أسبوعين 3 كده حرفيا مش محسوبين. ما تقعدوش بقى تقولوا ايه يا نهار أبيض أنا رقمت أول 3 أسابيع في الكلية أنا كده فاشل. أبدا يا جماعة، كلنا أصلا بنراقم أول 3 أسابيع. على الأقل بنسمع طبعا المحاضرات، يعني بنسمع محاضرات المواد المهمة على الأقل. ولكن طبيعي جدا ان المذاكرة ما تبقاش من اول السنة قوية بالشكل اللي انتم متخيلينه. تاني نقطة برضو مرتبطة بالموضوع ده، وهي فكرة ان انا شايفة صحابي بيذاكروا، شايفة ناس كتير بتجاوب مع الدكاترة. خلينا عارفين ان في ناس بتبقى سابقة بخطوة، ناس مثلا بتبقى جاية من مدارس لغات، ناس عندهم جايد او مثلا اخ اكبر او كده، او هم ذات نفسهم ما شاء الله مجتهدين وبيحاولوا ان هم يذاكروا اول باول وقبل المحاضرة. ودي حاجة مش صعبة على فكرة، يعني احنا مثلا عندنا التايم لاين بيبقى مكتوب فيه انا النهارده نازله يوم الاربع مثلا، عارفه انا عندي محاضره ايه، فبسهوله جدا بكتب اسم المحاضره على اليوتيوب واكتب جنبها اي دكتور من الدكاتره اللي انا مرشحه لكم في الفيديوهات القصيره، هلاقي ليها شرح اكيد واقعد اسمعه واحاول افهمه. بيبقوا طبعا واخدين معلومات زياده او معلومات اقل، بس على الاقل بيكونوا جايين فاهمين اللي هيتقال. هل انت مطلوب منك تعمل كده؟ قدرت تمام، ما قدرتش عادي جدا. الخلاصه يعني ما تقارنوش نفسكم كتير وسيبكم خالص من الناس اللي حواليكوا بيجاوبوا ايه وما بيعملوش ايه. الخلاصه يعني ما تقارنوش نفسكم كتير وسيبكم خالص من الناس اللي حواليكوا بيجاوبوا ايه وما بيعملوش ايه. الخلاصه يعني ما تقارنوش نفسكم كتير وسيبكم خالص من الناس اللي حواليكوا بيجاوبوا ايه وما بيعملوش ايه. الخلاصه يعني ما تقارنوش نفسكم كتير وسيبكم خالص من الناس اللي حواليكوا بيجاوبوا ايه وما بيعملوش ايه. اهم حاجه والله يا جماعه، وده سر النجاح فعلا لاي حد بيبقى في مستوى قليل وفجأة تلاقوه عالي قوي، هو ان احنا دايما لما نشوف حد احسن مننا ندعي اللهم بارك لهم فيما رزقتهم وارزقني خيرا منهم. والله بجد بتلاقي ان انت اولا انت ما حسدتش الشخص اللي قدامك، ثانيا دعيت لنفسك ان ربنا يرزقك، ومع اجتهادك بتلاقي فعلا ان ربنا كرمك.
تالت حاجة ودي فرقت معايا انا شخصيا، لان انا اصلا كنت داخله كليه حسب وحده، ما عنديش اصدقاء، كل صحابي اتفرقوا، مش في كليات تانية، لا في جامعات تانية بعيده عني خالص، فكنت وحيده. فبالتالي انا يعني كنت كل شويه اتعرف على حد ما اعرفش ايه، في ناس كانت بتبقى محبطه، في ناس بتبقى كويسه بس مش اصحاب قوي، لحد ما عرفت يعني مجموعه كده هما كانوا شله مع بعض ولكن كانوا ناس كويسين جدا. فكنت اتعرفت عليهم اصلا في الاخر، يعني في مثلا قبل الامتحانات بشهر، فقعدت معاهم بس كده في سيكشن اناتومي، وقعدوا يعني هما بيعملوا ايه، كل واحدة بتحفظ عدد عظام معين وتشرحها لاصحابها، واصحابها هم واقفين لازم يسمعوا. فانا لما دخلت معاهم لقيتهم يقولوا لي يلا سمعي، فانا كنت الوحيدة، يعني انا بصراحة ما كنتش حافظة قوي، كنت لسه متوترة وتايهة خالص. فلما لقيتهم بقى عاملين كده انا بجد والله العظيم استوعبت منهم جامد، وقعدت اسمع معاهم، وروحت اليوم ده خلصت العملي كله. وبجد بجد يعني انا ممتنه ليهم جدا، حسيت فعلا قد ايه الصحبه بتفرق جدا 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 في ادائك وفي مستواك. فدي حاجه عجبتني جدا. اي نعم انا ما كملتش يعني ان انا اصاحبهم، لان هما ما كانوش معايا في نفس المكان، ولكن انا فرحت جدا وعرفت قد ايه فعلا ازاي ممكن صحبه الواحد تغيره، سابوا فيها اثر ان انا ادركت ان انا اقدر اعمل حاجه. بعدها بقى بدات ان انا اصحى لنفسي وافوق، انا قدراتي مش قليله، انا بفهم اهو، بعرف ان انا احفظ، وسمعت معاهم. كل الفكره بس ان انا محتاجه افوق لنفسي، وكانت النقطه اللي تايهه عندي هي فكره الاكتيف ريكول، ان هم كانوا، انا حفظت العظمه دي انت لازم تسمعها دلوقتي. انا كنت بعمل ايه، سمعت المحاضره ذاكرتها يلا اقفل عليها، انا خايفه اسمعها اصلا عشان عارفه ان انا ما حفظتهاش كويس. اهم حاجه اعرفه ان انا اخدت محاضره قراتها، لازم ان انا اسال نفسي فيها، سواء هحل اسئله من غير ما اشوف الكتاب، او ان انا احفظ اسئله باجاباتها وبعد كده اسمعها. هنا كنا تاني يوم كنت بعمل معاكم زي get ready with me كده، وهنا كنت بحط صن بلوك ده برضو من بريليانت، هو بيعمل زي فلتر كده للبشرة، بجد بحب قوي احطه لاني بحس فعلا بشرتي كلها متوحدة، شكلها حلو قوي. عارفين ان مفيش منتج مثالي، بس في منتج انت بترتاحي عليه، ده بالظبط اللي حصل مع الصن بلوك ده ومع معظم منتجات بريليانت. بجد هي من الصفحات اللي حبيتها جدا ووثقت فيها، فعشان كده بجدد دايما منتجاتي من عندهم. في الاول كنت بشتري المنتجات بتاعتهم، دلوقتي بقيت انا اللي ببيعها، ودي من اول طرق تحقيق الدخل وانت في الكليه، تتواصلي مع اي براند او اي مثلا محل كبير للمنتجات، وتنزلي منتجاتهم وتدخلي صحابك، وتحاولي ان انت تسوقي المنتجات دي وتبيعيها. بجد من اكتر الحاجات الكويسه واولهم، ويعني يعتبر اسهلهم لانها حاجه اونلاين. هنا كنت رحت الكليه وكان عندي سكشنين، واحد ريسيرش وواحد نوتريشن. بالنسبه لي ماده الريسيرش من اكتر المواد اللي مش مفهومه لحد دلوقتي، بحاول افهمها على قد ما اقدر لانها صعبه ولكنها مهمه جدا، سواء كطالب او فيما بعد لما اتخرج. اكيد عايزه اتوسع فيها اكتر، بس ما حبيتش اشترك في كورس او في اي حاجه تانية غير لما اخلصها كمقرر عندي في الكليه، بعد كده ممكن اتوسع فيها برا الدراسه. رابع حاجة، ركزوا واكتشفوا قدراتكم. ركزوا اولا في مذاكرتكم، يعني ما تفكرش ان انت خلاص مادام خرجت من ثانويه فانت ما عندكش مذاكره، او يعني اهرب من المذاكره عادي، لا، علشان الدنيا ما تتراكمش عليك في ليله الامتحان وتلاقي نفسك لوحدك، ويعني معلش بيبقى ليله الامتحان دي وحشه قوي لو انت مش مذاكر حاجه. ثانيا ركز على حياتك، ما تبقوش عايزين مستعجلين على العلاقات والارتباط ومعرفش ايه. يعني انا اول ما دخلت الكليه كان قدامي الخطوبه وكان قدامي كذا حاجة، بس طبعا انا رفضت الكلام ده كله علشان انا بالنسبة لي الاولوية الحمد لله لمذاكرتي، وشايفة ان انا لسه يعني هشوف كتير، وشايفة ان انا لسه ما نضجتش كفاية ان انا ادخل في الاختيارات دي. فبرضو لو انت زيي ركزي جدا جدا على مذاكرتك، الا لو انت عادي عندك ان انت تتخطبي وانت لسه بادئه الكليه، طبعا كل واحد وهو بيختار مساره وحياته، دي حاجه انا مدخلش فيها. بس انا بقول لك كبنت مثلا مقرره ان هي مش هتتخطب الفتره دي، او مثلا اول فتره 4 سنين في الكليه، ما تفكريش بقى في الموضوع من قريب ولا من بعيد ان انت مثلا تعجبي بالشخص، او ان انت ايا كان الناس اللي معاكي خليكي زي الصنم معاهم حرفيا. ما تفتحيش قلبك لاي حد علشان ما تتعلقيش، ما تتخدعيش، ما تشتتيش عن مذاكرتك وتلاقي نفسك ان انت بتخسري مش بتكسبي. في صوت فراخ في الخلفيه ولا؟ وان شاء الله ما يكونش جاي يعني. وتاني جزء هو اعرفوا قدراتكم. انتوا مثلا داخلين اي كليه بتاخد من مجموع معين، يعني مثلا كليه طب واخده مجموع 94%، فمعظم الناس اللي معاكي هي نفس دماغك ونفس قدراتك، تاكدي من كده، اوعي تقللي من نفسك، اوعوا
يعني تشوفوا ان انتوا اقل من الناس اللي قدامكم لمجرد ان هم بيجاوبوا اكتر او ايا كان. ما تقللوش من قدراتكم يا جماعه، حتى لو انتوا في اي كليه تانية. يعني مثلا الكليه اللي بتاخد من 67% معظم اللي داخلينها نفس الدماغ. ويا سلام بقى لو انت مثلا واحده كنت مجتهده قوي واتظلمتي ودخلتي الكليه ديت، فانت دماغك اعلى كمان من الناس مثلا اللي كانت منفضه اصلا وجابت المجموع ده وخلاص ودخلت الكليه. فانت قدامك ان انت تجتهدي وتبقي دكتوره في الجامعه كمان، ويعني توصلي لاعلى مراتب من الجامعه دي. فاجتهدوا، اعرفوا قدراتكم، واوعوا ابدا ابدا تقللوا من نفسكم. دايما اعرفوا ان انتوا تستحقوا اعلى شيء، ولما هتصدقوا كده هتلاقوا عقلكم فعلا بيتصرف في الاتجاه ده، بيتصرف في الاتجاه اللي يرفع منكم مش يقلل منكم على طول. لما دايما هتقول نفسكم انا مش قادر اعمل حاجه، انا مش كويسه، معرفش ايه، هتلاقوا برضو عقلكم بيتصرف في الاتجاه ده. هنا كنا تالت يوم، وكنت بقول يا رب قدرني، علشان الصراحة الواحد طاقته بتبقى قليلة قوي، بيروح الصبح بعد كده بيرجع بالليل عنده محاضرات اونلاين. ده كان من الايام اللي صحيت صليت الفجر ذاكرت شوية بعد كده نمت علشان ما كنتش قادرة خالص اكمل. يعني مرة بقدر ومرة لأ، بس مش مشكلة. بعد كده كان عندي هنا سيكشن مايكرو وبعد كده سيكشن بارا، وما لحقتش للاسف ان انا اعمل لانش بوكس، فاشتريت القرصة دي. كان طعمها حلو قوي وكانت سخنة، فدي كانت احسن حاجة. ودي الحاجات اللي كانت عندنا في المايكرو اللي احنا لازم نعرفها. وبس كده، دي كانت الملحوظات اللي انا كتبتها خلال اليوم. ده كان بالنسبة للريسيرش تقريبا. وبعد كده هنا كان في النوتريشن، يعني هي حاجات بسيطة كده، بس بعد كده بنقلها للكتاب بحيث ان هي الدكاترة اكدوا عليها او هكذا. تلك الكشكول ده صغير كده وباخده معايا في كل مكان. وطبعا ما تنسوش ان انتوا تشربوا ميه كتير، لانها من اكتر الحاجات اللي بتفرق فعلا في تركيزنا وان دماغنا تكون فريش على طول. حصلت فكه من فريق كنز اثر، بجد بتفرق جدا في انها تسهل عليا مفهوم الصداقه، فحاولوا ان انتوا تعملوها في جامعتكم او تجيبوا حصاله. بس ده كان تالت يوم. اخر نقطه بقى وهي مهمه قوي، عارفه ان في ناس كتير بعد ثانويه عامه انتكست في علاقتها بربنا. فلا يا جماعه، نرجع كده. انا عارفه والله مقدره الكلام ده كله، انا مريت بيه. بيحصل لنا بيرن اوت كده مره واحده، بس دي ما ينفعش يحصل في علاقتك بربنا. على الاقل في الاساسيات، في الفروض، اعمل حاجات بسيطه خالص هتحسسك بفرق كبير، زي ان احنا مثلا نصحى نصلي الفجر. حتى لو هتنام تاني مفيش اي مشكله، او تسهر مثلا في المذاكره لحد الفجر وتنام تاني. ان انت برضو تقول اذكار الصباح والمساء زي ما قلت لكم في خلال الفلوج. تاني حاجه ان احنا نقول ورد قراني، والله حتى لو نسيت قول قل هو الله احد 3 مرات. واخر حاجه الصدقه لو بجنيه يوميا. استغلوا الاوقات البينيه وانتوا مثلا في المواصلات، ان انتوا تستغفروا، خاتم التسبيح ده يبقى معاكم على طول. بجد الحاجات دي بتفرق جدا، حاجات صغيره عشان عارفه ان احنا وقتنا ضيق، بس هتفرق معاكم. وطبعا لو قدامكم ان انتوا تسمعوا بودكاست ديني زي مثلا وعي، السيره النبويه. ولو كليتكم مذاكرتها سهله، اشغلوا نفسكم بشغل جنبها وابداوا في التحضير لشغلكم من دلوقتي. اشتغلوا قد ما تقدروا، وباذن الله هكلمكم عن الشغل ده، علشان عارفه كنت كلمتكم ان انا هقول لكم على كل الشغل قبل كده، بس بصراحه ما كانش عندي وقت خالص. فاتمنى يكون الفيديو ده عجبكم وفادكم. متنسوش ان انتوا تعملوا لايك الفيديو ده واشتراك في القناه، وصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام في الكومنتات. وبس، مع السلامه.